اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم أنت عضيدهم وأنت نصيرهم وبك يقاتلون. اللهم اكفهم شر إسرائيل الظالمة. اللهم منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. قتلة الرسل والأنبياء ظلمة العز للأبرياء. اللهم مزقهم شر ممزق. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا ذا الجلال والعزة. أنقذ المسلمين في غزة. أنقذ المسلمين في غزة. حسبنا الله ونعم الوكيل.